كبير أمطار. يا سلام. القصيم منطقة القصيم أمطار. الزلفي وعاد أنت عندك خبر عنها ما شاء الله تبارك الله كلها ماشية. المجمعة والمناطق اللي حول الرياض كلها شقرة وما وراء الدوادمي كل هذه الحمد وشكر أمطار عامة. ويا أخوان تجتمع سبحان الله شهر رمضان ويوم جمعة بعد كان يعني وأمطار حديث عهد بربه. والنعم هذه يعني ترى والله الله لا يجعلها استدراج، الله لا يجعلها استدراج، الله يجعلنا من مستجيب الدعوة. ما شاء الله. يا أخوان والله العظيم حري بنا ما ندري شو نسوي من النعم. الحمد لله. الآن أنت الله يجزاك خير تقول 9 والله أنا أشوف سفر قلت عند ناس واجد السفر ما تدري ايش تاكل والله إذا كان أقل شيء 5 أنواع على السفرة أقل شيء بين شوربة بين هذا. فحنا في نعم عظيمة. أمس يقول لي واحد قصة رايحين قبل 65 سنة طالع من القصيم رايحين شو اسمه مع بنته ما عنده ما ياكل. البنت ماتت جوع وهو ميت جوع خلاها تحت الشجرة ورايح لها. سمعتها قبل نعم في اليوتيوب يا الله. واللي حاضرها القصة حاضرها اللي يقولها حسن الهويمي. نعم أنا سمعتها. يقول والله إنه خلى بنته تحت شجرة. قال الهويمي ليش يخليها؟ قال ميت جوع هو ميت جوع. تقول يا أبوي لا تخليني الله الخير. ما عنده ما يأكلها ولا تأكل خلاها تحت القشعة ومشى. وراح وياك وراح للعراق يوم خذ 2 سنين يمر على القشعة ولحظة ماتها تحت الشجرة خذها ودفنها. الله المستعان. هذه القصة والله سمعتها. يعني هذه ترى لها 65 أو 70 سنة ما هي بعيدة يا إخوان. والآن أقول لكم إن السفرة عليها 20-25 نوع من والأكل ما ندري وين وهنجر ستيشن شغال. كل ما جيت لك الزبالة الله يعزكم اللي عليه 3 أكياس مربوطة على طرف يعني إني أنا خلاص أبريت ذمتي إنها ما حطيتها في الزبالة. هذا إبراء الذمة عنده إنه يربط الفطاير والسمبوسة وباقي التمر وباقي السفرة على طرفه. يا أخي يشرها في السطح وإذا لقيت طلعت البر حطها حيوانات. هذا اللي بيجون يشيلون الزبالة مو بعارفين كيس هذا ولا مو كيس هذا. يا أخوان ترى أبو عبد العزيز يتكلم من يعني ترى النعمة دي ترى حديثة يعني يا شباب ترى والله معنا الأحمد يتكلم يقول ذيك الأيام إن جينا في بريدة وفي البصر يسولف علينا يقول ما كنا نعرف شيء اسمه فطور. نعرف الفطور اللي هو في رمضان بعدين ما عندنا شيء ناكله والله نمشي حافين. الشيخ سعيد مسفر مسموعة قصته اللي يقول إن يعني في المدرسة كلنا حافين ما في إلا ولد الأمير سيد بن ماضي ولده لابس نعال يقول نجي نناظر رجليه هذا وشو لابس كيف لابسها هذه كيف يمشي فيها. يا ناس اليوم دواليب مليانة كلها ثياب وأشكال والوان. يا ناس اشكروا النعمة لا تذب النعمة تحفظ. مو بلازم انك يا أخي تحط أزود من حاجتك هم اللي هذا راح تربطه في عند الزبالة. لا أنت اطبخ قد حاجتك اللي تاكلها اطبخ قدها. أنا قبل كم يوم مريت على مطعم أبغالي نص دجاجة أبغالي ربع دجاجة قال لي ما في إلا نص. قلت طيب عطني نص وقسمه لي قسمين. قال لا ما نقسمه. قلت مو على كيفك اقسمه أنا آكل ربع يكفيني ربع مع الرز. اقسمه لي قسمين وقسمه لي قسمين ورحت عطيتها واحد يمشي في الشارع وكليت قدي. يعني أنا ليش آخذ أزود من حاجتي وروح أكبه؟ ما أنت ملزوم. خذ حاجتك اللي أنت تقدر تكفيك والباقي صدق به ولا لا تطبخها أصلا إذا أنت ما متصدق. يعني قصدي إن كلام أبو عبد العزيز يتكلم من شيء ترى جزيرة العرب مر عليها أشياء ودهور واستمعوا لقصص الشيبان الأولين وتبين تشوفون العجب. أيضا من جانب آخر بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. هذه القصة جاري أحداثها الآن وطلب مني أخذ رأي المشايخ معنا في المجلس وأسأل الله العلي العظيم أن يستجيب لدعانا ويستجيب لقولنا عند أهل الطرفين. قصة حدثت في اليمن قبل حوالي 2 شهر. هذا رجل تاجر عنده محطة بنزين وعنده أولاد 2 من زوجتين مختلفات وكلهم 2 يديرون محطة البنزين. محطة البنزين يا أخوان في اليمن يعني عليها زحمات ولهم كل يوم يتوفر البنزين والناس تنظم السرع وظروف إن الله يرفع عنا وعنهم يا رب يا كريم يا رب. فدائما الأولاد هذيلا رجال يعني واحد متزوج والثاني كلهم متزوجين عندهم أبناء لكن الكبير عنده أبناء كبار ما شاء الله. فيجون يديرون المحطة تنظيم الناس البنزين الديزل الزيت هذا شغلهم يوميا. قبل حوالي 1.5 شهر
كان فيه شح في البنزين والناس ماسكة سرة وفي ناس تنظم. جت سيارة فيها مريض ويحتاجين يودونه المستشفى، ولكن البنزين عندهم منتي أو الديزل، فتخطت السرة هذا كله حتى وصلت محطة البنزين. فقاموا يستنجدون يعني يقولون حنا نبي نعبي. قالوا الديزل خلص ما في إلا بنزين، قالوا السيارة ديزل. فجاء الولد الأصغر ما كان الأخو الكبير موجود، فقالوا له شاف الرجل مصاب ينازع معهم، فقال قدموا السيارة ودوها عند ماطور اللي يشغلون منه المحطة، عندهم ماكينة تشغل كهرب للمحطة ووراها تانكي ديزل. فقال قربوا السيارة وقام شغل هالماطور هذا وشغل منها ديزل وعبى سيارة الإسعاف حتى امتلت. قال توكلوا على الله. هذا لا تشكروا منه وراحوا مستشفاهم. أبو ساعتين ثلاث جاء الأخو الكبير. هنا في ناس تحب الفتن، جولوا الأخو الكبير أخوك عبى للسيارات من سيارة الديزل، من الديزل المخصص للمحطة الماطور المحطة، وهذا خط أحمر عندهم. إذا خلص الديزل حق المحطة تطفى المحطة كاملة. فجاي عاتب أخوه. طبعا الناس اللي باشروا الأخو الكبير هيجوه وسببوا له نوع من يعني عبوه تعبية سامة. فكان يتكلم بأي حق، هذا ديزل خاص بالمحطة وبالماكينة، بأي حق أنت تعبي للناس؟ قال يا أخوي هذه حالة طائرة ورجال بيموت وأنا شفت ظروفه ولا يعني مقدم ولا آخر. فصار بينهم جدال مع حضور الله يعافينا وياكم الشيطان. صار بينهم جدال حتى أنه يطول صوته على أخوه، هذا طول صوته، والناس اللي موجودة كانت سلبية وكانها فرحانة بالنزاع اللي تم بين الأخ الصغير والأخ الكبير. فظهر الأخ الكبير اعتدى والصغير اعتدى، صار بينهم مش قام الأخ الصغير من الغضب وقدام الناس ضرب أخوه ضربة شبه مميتة. أخذ الأخوة ودوه البيت، كان مصاب إصابة لكنه ما مات. يوم وصل البيت والعيال رجال موجودين، سلامات يا أبوي سلامات يا أبوي. قال دم أخوي دم حنش المت، دم أخوي دم حنش المت، معناته اقتلوه مهدر لو صار لي شيء. فأبوهم جاي مسجى وهذا قاعد يومين توفي الأخو الكبير. العالم ضجت، الأخو الصغير زبن طلع. أبوهم موجود، أبو الأولاد اثنين طبعا هم زوجين مختلفة، أبوهم موجود. فالشاهد في الكلام حاولوا يدمدمون الرجل الأخو الصغير زبل في إحدى القبائل، والوضع صار مربك في القبيلتين، خصوصا قبيلة الخوال، خوال الولد الرجال اللي مذبوح، لأنهم اعتزوا قالوا خلاص ناخذ دم نسيبنا. أي نعم. جاء في يوم الدفن ودفنوه وخلاص، وقف الأبو على الكبير، الأبو على القبر، على قبر الأخو الكبير. قال يا الربع أنا قابل الدية، أنا بدفع الدية لولدي الكبير من حر مالي ومسامح ولدي. وطبعا هو يعتبر ولي الدم الأساسي لأن ولده ذبح ولده الثاني. هنا قاموا وعيال ولده اللي هو جدهم قالوا حنا ما نرضى. أبونا قال ترى دم أخوي دم حنش وأنا بكم تذبحون تأخذون ثاري، والله ما نخليه. يا غير بغت تصير مذبحة في المقبرة. هذا ترى قبل شهر يا أخوان، كلام هذا قريب وإلى الآن ثائر القصة. المهم تدخلوا أهل الشرع، الناس قالوا يسلم الرجل يقتص فيه، وناس قالوا لا ما دام تنازل ولي الدم الأساسي فيعتبر يأخذ الدين. الآن أمهلوهم شهر كامل، خوال المذبوح أمهلوا الشايب هذا وأمهلوا ولده، أما جبتونا الولد ترى بنقتص من أي أحد من عياله كله منك يا الشايب. تدخلوا مشايخه وتدخلوا علينا. أرسلت لي رسالة على أساس أن حنا من خلال البرنامج المبارك هذا ننصح ونحاول قدر نوصل يعني مقدار العفو، وأن الإنسان سبحان الله الأبو لا يوتر في أولاده. ولده الكبير مات بعد ولده الثاني وهو تنازل، والقصة صارت في مرحلة غضب وله مرحلة حقد وإخوان. فيقول الجماعة عندنا في القبيلة وفي هذا كلهم يستمعون لبرنامجكم المبارك هذا. فيا أبو عبد العزيز يا ليتك تنقل القصة هذه لهذا المجلس المبارك لعلهم يستمعون ويستمعون للمشايخ الفضلاء على أساس أنهم يستنصحونهم. وأنا أقول بالنسبة لي الله سبحانه وتعالى يقول فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
هذا أخوك وعمكم، وأنا أتكلم بحرقة وودي الحقيقة يعني إنكم تحسون بالشيء هذه بلوى وابتلاء وتدخلوا فيها ناس ما كانوا يحبون الجمع، يحبون يفرقون. أي شخص يجيكم ويقولكم خذوا بالثار اعرفوا أنه خير، يعني ما يبحث لكم عن الخير. الخير عند الله سبحانه وتعالى، ثم عند تقريب وجه جدكم يعتبر أبوكم، وما دام تنازل فامشوا في مساره، وهذا مما يرفع راسكم. أسأل الله العلي العظيم أن ييسر أموركم ويدلكم على الخير، هذا حقكم علي. وأوجه يعني كلامي لإخواني اللي بيشارك في النصح للإخوان هذا، فأسأل الله يجزاك خير أبو عبد العزيز. نبغى نصائح مختصرة في الحالة ذي. أبو هادي. من هذه القصة يا أحبة نستشعر نعمة الأمن والأمان، فنسأل الله لا يغير علينا ولا عليكم هذه النعمة. آمين. وأن ينزل نعمة الأمن والأمان لأهل الإيمان الذين هم أهل اليمن. اليمن يمان والحكمة يمانية، هم أهل الإيمان. الأمر الثاني، إذا كان فيه وصية من الأب أو من الأم لأولاده وكانت الوصية مخالفة للشرع أو كان فيها أي سوء في المستقبل فإنه لا يعمل بها. الأمر الثالث، أنها انتقلت طاعة الوالدين الآن من الأب إلى الجد، لأن الأب فما علا طاعتهم الجد هم كانها طاعة لأبوهم. جميل. فأبوهم يوم قال، جدهم يوم قال أنا عفوت عنه وقبلت الدية، الواجب عليهم أنهم سمعوا، لأن طاعتهم الجدهم طاعة لأبوهم في قبره. وهذه الطاعة يحمدون عليها، ويحمد أبوهم في قبره، ويحمدون يوم القيامة. الأمر الرابع يا أحبة، ما زاد العفو أحدا إلا عزة. وقفتهم، واليمن أهل مراجل وأهل دين وأهل خير وأهل مواقف وأهل قبيلة وأهل حكمة. موقفهم في ذا الموقف علم لهم وينقل، حكمة منهم وتنقل، طيب منهم وينقل. فما عرفنا أهل اليمن إلا أنهم أهل وقفات، وهذه وقفة. هذه هي الوقفة أنهم يوقفون وقفة صادقة ويعفون. لأنك إذا عفوت أهل اليمن والله أنك لو تجي وتنطل شماغك عند رجليه والله العظيم أن يسلمك روح. رياجيل يقدرون والجيه، فنتمنى منهم أنهم يقدرون وجه الله سبحانه وتعالى الذي قال فمن عفا وأصلح فأجره على الله. الله الآن يقدم لك وجهه ويقدم لك أجره ويقدم لك الخير منه، فقدم لله. وحنا لو جينا وقبلنا ورجمنا بشمغنا وبشوتنا عند دول العيال والله أن يثمنوننا ويقولون جدكم وأخذتها وجيهكم، فيخلون لله. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. الأمر الأخير أن نتقي الله سبحانه وتعالى بين المتخاصمين، وأن لا نكون أهل فتنة، وإن لا نشل الفتنة، وإن إذا ما كنا أهل صلح فإنا لا نكون أهل قطيعة. فوالله الذي لا إله إلا هو أنه من سعى بين أخوان وبين أقارب بشحناء وبغضاء أنه يأتي يوم القيامة فتنزع حسناته وتنزع بركاته وتنزع خيراته في الدنيا والآخرة. فما سعى من قتل ومن تشريد لهذه الأسرة ومن ضياع لهذا الأب في أولاده، وذا والله العظيم منها في ذمة من أول من حرش وفي ذمة الحضارة اللي حضروا في ذاك المعنى. فاسأل الله سبحانه وتعالى أن يلطف بحالهم وأن يصلح ذات بينهم وأن يدلهم ولا يغويهم. آمين. الله يجزاك خير أبو هادي. ونعود أيضا للشباب جميعا ليشاركونا بتوصيات سريعة ومختصرة على هالحالة اللي زي ما ذكر أبو عبد العزيز قائمة الآن. لكن لا ننسى أن نذكر بهذا الأمر في هذه الأيام الفضيلة، ونحن نسأل الله أن يبلغنا وإياكم العشر وهي خير الأيام. سعد بن عبادة رضي الله عنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إن أمي ماتت أفأتصدق عنها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم. فقال أي الصدقة أفضل؟ قال سقي الماء. فهي فرصة بين يدينا جميعا للبذل والعطاء في مثل هذا الأمر. فاصل التقرير اللي شاهدته قبل شوي هو كل ما بذلتوه أو ما بذلتموه وقدمتموه في هذه الصدقة. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. والله الأيام فضيلة والأيام معدودة، بل الأنفاس معدودة والثواني تذهب وتزول سريعا، لكن سيبقى هو الأثر الإيجابي وأثر البذل والدعم والتقديم لمثل هذه الأمر، وهو أيضا بالمقام الأول هو لأنفسنا جميعا. يعني صنائع المعروف تقي مصارع السوء. نحن وعدناكم بتعليقات سريعة على
القصة اللي ذكرها أبو عبد العزيز، لأن الوقت كل ما لا يضيق علينا، فمن اللي ما سمعنا منه؟ أنا أقول يا أبو عمر، حنا هالمجلس نسوق جاهنا لأولياء الدم، وما لنا قالين تكفون، ولا أنا بناطلين الشموغ الحين قدام الشاشة نقول تكفون تكفون. لا والله بنقول فمن عفا وأصلح فأجره على الله، وإن شاء الله نتكفيكم. والله عز وجل يقول إن الساعة لآتية، والله بيحاسب على كل أحد، ويعرف الضمائر، ويعرف القصة، ويعرف ملابساتها، ويعرف دقائق اللي في العقول وفي القلوب. إن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. الله يجزاك. وأما الوصية بالقتل فليست بواجبة، لما يقول دمه دم حنش فليست بواجبة، لأن الحق انتقل لمن؟ لأهل الدم. إذا عفى واحد منهم أو عفى الأب فينبغي أن يطيعه غيره. علي بن أبي طالب عندما طعن قال الحسن والحسين الدم لك إن عفوت، وإن اقتصصت لا تجن ضربة واحدة حتى اعدل في قضية القصاص، الحق لك. فعلي بن أبي طالب حتى وهو مطعون من رجل يعني خارج عن منهج السنة والجماعة، ومع ذلك كان يقول الحق لكم، فكان الأولى بهذا الرجل يقول الحق لكم. فمن عفا فهو في ظل خفارة العفو من الله سبحانه وتعالى. أسأل الله عز وجل أن يرشدكم ويدلكم. والله الله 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 يا من تنم وتلحقها المشاهيب وتشعل الفتنة، حاول قد استطاع ألا تقابل الله سبحانه وتعالى بهذا الذنب. لا يدخل الجنة قتات. الله يجزاك خير وسلم. أنا بس أقول كلمة مختصرة. ترى يعني الدور مهم في حياتنا كلنا أن نكون جزء من الحل وليس جزء من المشكلة. هذه واحد. رقم 2، النار هي علاجها تحتاج إطفاء وليس إشعال، فلا نزيد إشعال النار. إذا النار شابة ما تحتاج، إنما الواحد يكبر عليها حتى تنطفئ ثم يقوم بإطفائها. أما ما يطفئ هذه المشاكل فهي العودة لله عز وجل، ثم الحكماء والعقلاء، حتى من يعلم هذه القصة ويدري اللي مثل اللي فتنوا هؤلاء سيكون هناك في القوم من هم يعني يتميزون بالعقل والحكمة والدراية يدارون مثل هذه المشكلات. سريعا أبو تركون. لا بعد واحد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. احنا نعلم أن الأب المقتول أنه غالي عند أبنائه بلا شك، ولكن لما ينظر الإنسان إلى ما عند الله سبحانه وتعالى فتراه يقدم ما يحببه إلى ربه جل وعلا وينجيه عند الله. وهذا الموقف العظيم، هذا الموقف العظيم بلا شك أنه فقيدة عليكم، لكن لما تنظرون إلى ما عند الله سبحانه وتعالى فبإذن الله أن يوفقكم الله لكل خير. وهذه فرصة عظيمة ما تعوض، فرصة عظيمة لكم أنتم ولأبيكم، لعلكم أن عفوتم عن قاتل أبيكم وهو قريب رحم ليس بعيد. وكما قالوا الأولين قال غما يصقوا من غما يصها بينها ما تضيمها، فهذا قريب وهذا رحم. فأن عفوتم عنه فبإذن الله سبحانه وتعالى أن يكون عفوكم هذا يكون سببا في العفو لأبيكم عند ربه جل وعلا ومغفرة ذنوبه. ثم كذلك يكون فرصة لكم أنتم يعفو الله عنكم ويدخلكم الجنة بسبب هذا العفو. عندنا امرأة شهرانية قتل رجل ابنها، فلما قتله وجاء عند أمه قال أنا قتلت ولدك وأنا دخيل عندك. قالت هذه الأم المباركة قالت قبلناك دخيل يعني جوير جورناك، ثم بعد مع ما ودي أطيل قصة طويلة جدا، لكن بعد ما جاء العيد دخلت هي وأبنائها على أهل القاتل وقالوا ترانا عفونا عن قاتل ولدنا. انظر هذا الموقف العظيم. جاء في العزاء من يعزيهم رجل بعد العفو جاءهم رجل مقتل ولده الوحيد وكان يطلب القصاص وكان على وشك القصاص. فلما جاء عند هذه المرأة نورة قال يا نورة ترى عفوت عن قاتل ولدي بسبب أول شيء لله ثم بسبب كان. الله أكبر. فالإنسان لما ينظر ما عند الله سبحانه وتعالى ترى تهن عنده الأمور، ولا يوقف هذه المواقف من العفو والصفح للرجال. وأنتم يا أهل اليمن رجال عرفناكم بطيبكم وكرمكم وشهامتكم، فأسبقوا إلى ما عند الله سبحانه وتعالى. نسأل الله أن يدلكم ما فيه الخير يا رب. الله يجزاك عنا خير وشكرا لكم. لعل هذه الرسالة تصل بإذن الله تعالى لمن يعانون من هذا الأمر. تفضل أبو تركي. أنا بس أنبههم أن الآن
سقط القصاص، بما أن الأب تنازل أبنائه أوجههم توجيه أو يعني معلومة أن القصاص سقط، لأن الشرع يدرأ الحدود، فتنازل شخص واحد من الورثة يسقط القصاص. فأنتم الآن بتدخلون في موضوع أخطر من أنك تقتص لوالدك، خلاص القصاص انتهى، أنت الآن في موضوع الدية، قال أنا أطلب الدية، والده تنازلت عن القصاص، فأنتم الآن يعني قد تأثمون وقد تدخلون في دم مسلم لأنه والده تنازل. فيعني زي ما قالوا الأخوان إن الآن ما عاد يعني نزود في الكلام وفي المواعظ، ولكن نطلبكم بوجهنا، وهم قبائل ويعرفون الوجه ويعرفون الجاه. هل لي في المجلس هذول لو جيتهم في بيوتهم بيعطونك اللي تبي. فإننا نطلبكم بما أن هالمقطع إن شاء الله بيصل، أننا نطلبكم بوجهنا وبوجه المشاهدين أنكم تسمون الأجر عند الله وتلمون الشمل ويعود شمل الأسرة. نسأل الله أن يوفقكم ويسددهم. الله يجزاك خير.